لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. تشييع جنازة الشيخ علي عبد الله الأحمد الصباح وسط حضور كبير من الأمراء على الشيخ علي عبد الله الأحمد الصباح، وحزن كبير عليه من الجميع، والأمير محمد بن سلمان يعزي في فاته. سطرت حالة من الحزن الشديد على جميع الشارع الكويتي والخليجي والعربي عامة. وقد أجري ولي العهد رئيس مجلس الوزراء الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز اتصالا هاتفيا اليوم الجمعة برئيس مجلس الوزراء بدولة الكويت الشيخ أحمد عبد الله الأحمد الصباح، عبر خلاله عن خالص تعازيه ومساواته في وفاة الشيخ علي عبد الله الأحمد الجابر الصباح، سائلا المولى العالي القدير أن يتغمد الفقير بواسع رحمته ومغفرته ويسكنه فسيح جناته. من جانبه عبر رئيس الوزراء الكويتي عن خالص شكره وتقديره لولي العهد على مشاعره الكريمة الشيخ علي عبد الله الأحمد الصباح الذي توفي الأربعاء عن عمر ينهز 75 عاما. يعد أحد أبرز الدبلوماسيون الكويتيون، حيث شغل سابقا منصب وكيل وزارة الخارجية بالنائبة، كما تولي منصب مدير إدارة أوروبا بالوزارة، ومثل الكويت في العديد من المحافل العربية والدولية. وقد نعت وزارة الخارجية الكويتية وصفته بأحد رجالها الذين خدموا الوطن بخالص، وأشارت إلى أنه ترك بصمة واضحة في تاريخ الخارجية الكويتية وسط حالة من الحزن الشديد على الجميع، بحزن كبير على الشيخ علي عبد الله الأحمد الصباح وجنازته أبكت الشارع الكويتي والعربي والخليجي. إنا لله وإنا إليه راجعون.